السلام عليكم الدراري، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله قررت باش نقاد لكم واحد الساندويتش ديال الطون اللي داير حاليا ضجه في المغرب، وكلشي تقريبا كيهضر عليه. فيما دخلتي الفيسبوك تلقى فيديو، دخلتي اليوتيوب تلقى فيديو تيهضروا على ساندويتش الطون. وداك الشيء علاش اليوم قررنا حتى حنا نجيو نعمل سيدي شي ساندويتش ديال الطون، ولكن غادي يكون، شوف، ماشي ساندويتش عادي، غادي يكون ساندويتش VIP. لذلك انتم معنا في هذا الفيديو هذا، غادي نمشيو معايا étape par étape باش نقادو داك الساندويتش اللي غادي يكون بنين ونقي، ماشي بحال ديال صحاب الكراس كذا. وهو تنشجعوا الدراري مزيان يديروا، ولكن مزيان قادتو شي حاجة حتى حنا في الدار تكون صحية كذا ولكن تكون بنينه. نخليكم معايا في الفيديو، بصحة وراحه. كما كتشوفوا معنا الاخوان، غادي ناخذ هاد الطون هذا. كما كتشوفوا معنا، هذا تيبان ليا مزيان، الثمن ديالو 38، قلت 39 درهم. غادي ناخذ هذا. ياو الدراري، دابا حنا تقدينا المشتريات ديالنا هما هادو، تقدينا الطون، تقدينا ال parisienne، باقي لينا دابا الزيتون مع الهريسه، غنجيبوها ان شاء الله ونيسرو في الوجبة ديالنا. يلا الشباب، خليكم معنا. السلام عليكم. ديروا فيديو واحد لتر وانا نشوفو بعدا كي داير. هي من 10 نفطرو غنزيدو كاع مزيان. 5 دراهم. حيدنا هي من 10 نفطرو انا وهاد السيد. نعديني لك الناس تشكرك، راني شريته وليدو ولقيته مخلط، وانا عندي السكريه بسم الله. وال tension. كما قلت. ما نجيبش يا وليدي ناكل فرماج، الا عجبني غنزيد ندي بيدو. الله يزيدك. مليحة حاجة ماشي. كنتشم زيت العود فيه ريحه الزيتون، دروك ما بقاش فيه ريحه الزيتون. راه خلطو. ها. خلطو العراق. كما كتشوفوا معنا دابا، راه قدينا المسائل اللي غادي خصونا باش نوجدوا هاد ال parisienne هادي. كما قلت لكم قبيلة غتكون parisienne VIP. كما كتشوفوا معنا كاين هاد ال parisienne بحال هكا. بعد ما الطون، كما قلت لكم، هذا هو اللي داير حاليا ديال ترند في المغرب اللي هو طام. هذا كنظن ديال المغرب. طن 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 طن، لا، حتى هو من السينيغال. حتى هذا من السينيغال. كما كتشوفوا معنا، تبارك الله، اللحم والطون هذا فيه الزبدة، شوية الزيت، نسقيو به parisienne ديالنا، نحاولو نصو واحد الطريف الحوت. نحيدو هذا هنايا. صراحة الطعم هذا مزيان. كما كتشوفوا معنا هنايا، نديرو ليه شوية ديال الزيتون. تيعجبنا هاد الزيتون تكون بالعلفة ديالو، هو تيجي خطير. المفاجأة الثانية هي هذا la dinde fumée، تيجي مع الطون خطير. دوك تيجيو بصلة، تيجيو اخو، انا صراحة ما تيعجبنيش انا البصلة في الساندويتش، تيجيش زوين، تيجي تخلي لك فمك ريحة خايبة. كما كتشوفو معنا ستيك هادي بحال هكا. الساندويتش ديالنا هو هذا ال résultat final.